السلام عليكم يا البنات، جبت لكم هذا المنتج تاع الفازلين l'original، parce que كاين la copie وكاين l'original. هذا الفازلين شريته انا ب50,000، اي كبيرة العلبة تاعو. شوفوا معي، تلقاه هكذا مخدوم ويقعد لك بزاف، يقعد لك بزاف. يعني انا دوكا عندي بالك 6 شهور، 4 شهور، 5 شهور يحكم لك. نستعملو في يديا وفي رجاليا حاشاكم. الحاجة المليحه كيش ديرو في الليل، تكون حاليا درت المقشر للقدمين اللي هو تحط حبه سنة الماء سخونين وتحط فيها شوية الملح والخل وتحط رجاليك فيها حتى تحسن هذيك القشرة طابت من اللور، وتجيب الحجرة تاعك تغمس فيها شوية الملح وتقشر من اللور تقشر. كي تخلصي مسحهم وغسلهم بصابون دوف ولا باي حاجة ورطبهم بهذا الفازلين وحط عليهم لبس التكشوره تاعك، وكي تنوض مع الصباح راح تلقاهم رطاب وهايلين. ها وتقدر تستعملهم تاني، تقدر تستعملوا هذا المنتج في اليد كي تجي ترقد تاني تدهن يدك به، هايلين surtout اللي عندهم الاكزيما ولا كاش حاجة حاجة جرحه ولا، راح تساعدكم قباله يبراو يداكم كلش. المهم ما نطولش عليكم، وتلقاوه في ال cosmétique، المهم تلقاوه بهذه العلبة.